بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم على بركة الله تم اكمال غرفة اخونا الغالي استاذ باقر من محافظة النجف الاشرف. اليوم الغرفة طابقين، صاج 5 ملم، وجه وقفة، صبغ ابيض حراري، التطعيم الشكليتي الفاتح. عندنا لونين بالتطعيم احنا بالشكليتي، عندنا فاتح وعندنا طوخ. سبقا شرحت لكم انا على ذاك الطوخ، واليوم جيتكم وياكم الغرفة اللون الشكليتي التطعيم مالتها الفاتح، يجي تقريبا على البرتقالي، تقطيع الداخل راونيا. اليوم هاي الغرفة مختلفة بكل تفاصيلها، راوي تقطيع الداخلي، رف قاطع داخلي، رف اسفل جوا يصير. سعر الغرفة هاي 3,600,000، شامل الشد والنقل مجان جميع محافظات العراق. راويني الشرباية، راويني ال spot light اللي بيها، design ه، الدوش من الدرجة الأولى، النقش مالته ثقيل. طول الشرباية 2 متر والعرض مالته 1.80 متر. راوين هاي الجزامة الأحذية وياك. الصبغ هذا الصبغ حتى بالسقف لونين، أكثر النجاجير يشتغلوه هذا الكابون، ما يشتغلوه صبغ. هذا اليوم اشتغلناه صبغ حراري. هاي الشغلة هنا جزامة الأحذية، وهاي الكوموديات، كومودي منها جرار بجرار جوا باب. الدوشمة ضمن القماش الدرجة الأولى، قصة البقلاوة والتقشير مالتها صحيح. هذا أيضا هنا كرسي يجي هدية للزبون في الغرفة. طول الكنتور هذا 3.5، يجي 6 باب 3.5، الارتفاع 2.72 متر. الاستندر مالته ويجي الزاوية 1.10 متر، 1.20 متر، يصير عندنا 74 طول الكنتور والزاوية سوية. راوين الشازلونة بشغلها الجديد. عندنا هاي ايضا مراية القيافة، هاي تجي ضمن الغرفة. تقريبا الغرفة 10 قطع، كنتور وزاوية وشرباية وكوموديات، ميز أحذية، كرسي، مراية قيافة. لا تنسون الاشتراك بقناة حمود النداوي وتفعلون الجرس حتى يوصلكم كل شيء جديد. انتظرونا بديكورات حديثة إن شاء الله قريبا. عنواننا النجف الأشرف، ناحية الحيرة، شارع الطولي، معرض ونجارة حمود النداوي. في أمان الله.